ولا استفدت حاجه من مرتبك. ويوم ما بتصرفي مرتبك على البيت بتقعدي تذل اللي جابونا، انت بتذلينا وعيالنا انا مره واحد اتقدم لاختي، امه قاعده تقول لك انا جبت له، انا عملت له، اصل انا موجهه في الوزاره التعليميه، اصل انا قلت له بقول لك امشي اطلع خد ابنك ومش تطلع بره، انت هتقرفينا؟ يعني انا بعد كده اختي بقى تيجي تقعد في البيت بقى تقول لها ده انا باكلك، ده انا بشربك، ده انا بعمل، لا اديكي بالجزمه. فما يعني تعليم البنات وشغلهم حاجه يعني لا تتعلم، يقول لك عشان خاطر تعلم عيالها. على فكره كل اللي عيالكم بتاخد دروس، كلهم بياخدوا دروس، وانت قاعده زي البطيخ في البيت. لو انت معاكي شهاده ايه قاعده بطيخه في البيت ما بتفهميش حاجه، بتروحي الشغل وبتيجي من الشغل تجيبي دروس للعيال. فما تقوليش بقى انا بتعلم عشان خاطر اعلم عيالي، لا انت اصلا بطيخ. تعليمك ده انت بتاخديه علشان تحسني مستوى العريس اللي هيجيلك بس، بدل ما تاخدي عم مصطفى بتاع التوك توك وعم اشرف بتاع الكبده، لا انت بتاخدي لك واحد دكتور، واحد مهندس، واحد خريج ليسانس اداب، واحد خريج تجاره، واحد شغال محامي، فاهم؟ وفي الاخر كلهم بيشتغلوا شغلانات تانية علشان يقدروا يكفوا مصاريف البيت. فما تقوليليش بقى كده. وانا دايما بقول يا جماعه اللي معهوش فلوس وفقير ما يتعلمش، ما تقرفنيش. واحد غني دخل عافر في الثانويه العامه دروس وكتب، وبعدين دخل كليه واهله بيصرفوا كويس، خرج من الكليه لقى عيادته موجوده، عياده ابوه موجوده، فبقى دكتور. انت بقى فقير وكحيان وطلعان عين اهلك وعمال تصرف، والواد والثانويه ولازم يبقى دكتور عشان ابقى انا ابو الدكتور راح وابو الدكتور جه، ويرجع بعد كده يخرج من الكليه بعد ما تكون شحت وصرفت اللي وراك، يخش له سنه جيش يطلع 30 ل 40 ميتين اهله، وبعد كده يقعد 5 سنين في مستشفى حكومه، بعد كده يقعد 5 سنين شغال عند الدكتور اللي هو كان زميله اصلا وابوه جايب له عياده، بعد كده يقعد 10 سنين لحد، وفي الاخر بيموت دكتور معهوش فلوس. يجي واحد زي حمو بيكا هوب يعمل له اغنيه ياخد له كام مليون جنيه. فانت كفقير بتاخد شهاده علشان تخلي بس سنين الجيش بدل 3 سنه، وبدل تتجوز واحد تقول لك انا معايا شهاده، اقول له انا كمان معايا شهاده بس مش شغال بيها، شغال قهوجي. حلو، هو ده السيستم بتاع البلد، مش كلامي. يعني انا مش كلام، انا مش بقول لك ابقى حمار وجاهل ومتخلف، لا، بس هو ده السيستم بتاع البلد. ونسبه البطاله في البلد قايمه من كده بقى، ان هو انا اتعلمت، لا انا مش هشتغل اي شغلانه، فبتفضل قاعد. ليه؟ عشان انت اتعلمت. طب معكش صنعه تشتغل جنب؟ لا انا فرغت نفسي للتعليم والدروس والثانويه وحرقه الدم والكلام ده كله. على فكره البلد محتاجه ايد عامله، مش محتاجه دكاتره ومهندسين. في دكاتره ومهندسين كتير، وفي ناس اغنياء كتير بتعلم عيالها، وفي ناس كتير بتحاول تعلم عيالها لمجرد الوجاهه الاجتماعيه. خد بالك انت لو كليات القمه عندنا في مصر جيش وشرطه، جيش وشرطه بس، دي كليات القمه. ما عدا ذلك ملوش اي 30 لازمه، ملوش اي 30 لازمه. بس دي مش وجهه نظر على فكره، ده اللي هو المجتمع والناس والحياه. بلد شهادات ان انت لازم يكون معاك شهاده، بلد معاك كام بقى، دي لازم تبقى حاطط لها حساب تاني، لازم يكون حساباتك التانية موجوده ان انت يبقى معاك فلوس جنب الشهاده يعني. وما بتقدرش توازن بين الاثنين، لان انا كراجل مثلا عايز عيالي يتعلموا، مش اكيد مش في الاجازه اروح اشغلهم ميكانيكيه، ليه؟ لانه عايز يرتاح في الاجازه، لانه عنده ضغط في الدراسه، فبيفضل سنه ورا سنه، ثانويه ورا اعداديه ورا كليه، خلاص الواد ما اتعودش ان هو يتمرمط وهو صغير، فبالتالي مش هيتمرمط وهو كبير. وبعدين انت خلاص المجتمع كله اقنعه ان انت معاك شهاده يا ابني ما ينفعش تشتغل غير بشهادتك، فبتضطر انت قاعد ما بين حيره، اشتغل اي شغلانه اجيب بيها فلوس، طب والتعليم والمصاريف اللي انا علمته وابويا وامي وحصرته، طب اشتغل في الكارير بتاعي، هتفضل طلعان عين اهلك. يعني طالما ما فيش واسطه وما فيش فلوس فانت مالكش كارير في البلد خالص، ومالكش كارير عند الناس. يعني ما شاء الله الله اكبر، انا بشوف صبري نخلوخ داخل في فرح ووراه 50,000 واحد، ما تقوليش بقى ان صبري نخلوخ ده دكتور ولا مهندس ولا ضابط ولا جيش، ده صبري نخلوخ لوحده. قول لي بقى، انا بشوف ناس والله العظيم متعلمين بينزلوا بوستات انت بتبقى قاعد هتتقهر عليهم فعلا حقيقه. واحد زي محمود حديده، ايه محمود حديده؟ محمود حديده في واحد تاني، واحد اسمه محمود حديده ومحمد بتاع النظافه وميدو مشاكل ده، ولا اسمه كروان مشاكل ده حطه بقى جنب واحد ابوه مات عليه في التعليم. شوف انت بقى مستوى الاجتماعي والبلد عمل يعني، فاهم؟ ايوه، هات لي انت لسه محمد بتاع النظافه كان لسه بيشحت علبه كشري
من سنه ما كملش سنه، ودلوقتي بيعرض اللي على واحده الجواز يقول لها انا معايا عربيه وموبايل ايفون وشقه في سنه ما كملش سنه. وانت تطلع تذاكر 10 سنين طب وابحاث، وابوك يبيع بيته وكليته الشمال ويطلعك دكتور، تروح تشتغل في مستشفى حكومه ب 800,000 جنيه، وممنوع اخرك 5 سنين ترزع بقى 5 سنين شغل في المستشفى. والله العظيم انا ساعات انا رحت كشفت طوارئ من كام يوم، دخلت الدكاتره اقسم بالله حالتهم غم، والله تروح المستشفى. ده انا عييت لما دخلت مش يعني، انا بصيت لكم كده والله العظيم الدكاتره الشباب باين عليهم القرف، القرف. دكتور صرف وكل وشرب واتعلم وجاب كتب وركب مواصلات وراح، في الاخر اخش عليه مستشفى حكومه في الطوارئ الاقيه ما فيش والله العظيم قرفان يكشف عن الناس. دكتور. فانت بلدك مش عايزه النوع ده، بلدك عايزه انت معاك كام وهتصرف كام. حتى الستات بدات تنزل بوستات تقول لك العبره مش بالشهادات، العبره باللي هيجيب شريف مراسي. بس انا مش ماديه، مش بتاعت فلوس، ما بحبهاش. انت شيزوفرينيا، انتوا بتجننوني، انتوا معيشيننا في حاله هلاميه يعني انا مش فاهمها. عايزين واحد محترم ودكتور ومهندس ومعاه شهاده على فكره انا اعرف ناس خريجه اثار بطيخ بيعملوا شاي تحت اي كوبري، خريجه اثار. ما تقوليش بقى اثار ده، لا خريجه اثار. خريجه اداب بتاع البوفيه اللي كان شغال معايا في الشركه والله العظيم ليسانس اداب. اقول له يا ابني انت شغال ليسانس اداب؟ يقول لي ما انا اعمل ايه، انا اشتغل انا موظف بالليسانس، اشتغل مدرس مثلا ولا اشتغل مش عارف ايه، اخد لي انا هنا في البوفيه انت بتديني وده بيديني والمدير بيديني وبلاقي مصلحه بطلعها، وفعلا في الاخر عنده الله اكبر شقه تمليك 180 متر وتكييفات وعايش وبتاع وكده، ومسك البوفيه بعد ما كان جاي شغال في البوفيه كده من اول بدايه الشغل. دلوقتي ما شاء الله مسك بوفيه، ومش بعيد يكون ماسك له بوفيه واثنين وثلاثه في الشركه خلاص. زي واحد من 20 سنه كده كنت قابلت واحد صاحبي يقول لي انا نفسي اخد الكشك. كشك؟ اقول له كشك يا ابني احنا كشك؟ يقول لي الله اكبر 17 كشك منتشرين في جميع انحاء مصر. منين ما يقول لك الكشك ده بتاعي كشك، وراكب عربيه مش يعني رانجلر انليمتد 6 سلندر وجايب شقه دوبلكس وكشك. انا غلطان. انا مره عمي مسكني في البلكونه وقال لي محاضره كبيره وقال لي يا خالد انت نفسك تطلع ايه؟ والله العظيم الكلام ده بجد. قلت له والله يا عم خالد انا نفسي اطلع زبال. كان زمان بقى الافلام بقى بتاعت الزبال بنى عماره ومش عارف ايه، وكان قلت له نفسي اطلع زبال. ساعتها اتنرفز وجدتي زعلت وعمامي كلموني وانت ازاي تقول كده. قلت له يا جدعان انا عايز اطلع زبال. قعدوا يضغطوا عليا لحد ما اتعلمت واشتغلت في شركه وقعدت 18 سنه موظف، وفي الاخر فصلوني ورموني في الشارع من غير ولا معاش ولا تعويض ولا اي حاجه. ندمت ان انا ما كنتش زبال من ساعتها. لو كنت بلم ازايز وكنزات كان زماني دلوقتي عندي عمارتين، وكان زماني دلوقتي جايب 5 دكاتره مشغلهم بوابين عندي. بس الواجهه الاجتماعيه، البرستيج، العيله زي الوظيفه كده. انا طول عمري بحب التجاره ومن صغري بتاجر هدوم وسمك وبص اي وشنط، ببيع كل حاجه. وجم في سنه قال لك العيله، مشروع العيله لازم تبقى موظف. الوظيفه مرتب ثابت جاي لك كل شهر تقدر تحدد عليه طلباتك. دخلوني في وظيفه في العيله، قعدت 23 سنه موظف بستنى مرتب ده 1000 جنيه السوبر ماركت، 1000 جنيه قسط الموبايل، 1000 جنيه قسط 1000، وفي الاخر موظف. لما كنت موديل وممثل في التسعينات ومشهور ومعروف وعندي شغل كله على قناه اليوتيوب بتاعتي من التسعينات، يا جماعه سيبوني انا عايز ابقى فنان، مش عايز اتعلم. انا مش عايز اتعلم، انا قدراتي الذهنيه والعقليه متخلفه. انا مش عايز اتعلم يا عم. انا لو كنت سبتوني العب جيتار زي ما انا كنت بلعب جيتار زمان كان زماني بقيت عمر خورشيد. قال لك لا الكارير الوظيفي يا ابني يا عيلتك كلها دكاتره ومهندسين ومناسبين عيله كلها دكاتره ومتنيلين ومناسبين عيلتين كلهم مش عارف ايه لازم تشتغل وتعالى وهنحطك. وقعدتوني في وظيفه وقعدت موظف السنين ناس تتغير عليا وتروح وتيجي وناس تتغير عليا وانا موظف. في الاخر حصل ايه؟
خرجت بالمولد بلا حمص، ورجعت امثل تاني في وقت بقى ان كان في زمايلي امير كرارة ومحمد يوسف الشريف ورندا البحيري وروب، كلهم بقوا نجوم، وانا لسه طالع بعمل اعلان وبدور على مشاهد، ونفسي المشهد يبقى مشهدين، وضيعت من حياتي 20 سنه 20 سنه عشان خاطر الواجهه الاجتماعيه، والبلد عايزه تنهض، فبتنهض على قفايا. انا مال انا كنت طلعت زبال. كان هي سنه هتعب فيها بس، ارمي شويه كنزات على شويه بلاستيك على شويه حديد على شويه نحاس، وابقى تاجر خرده. مش هيقولوا عليا زبال، هيقولوا عليا تاجر خرده. انا ابقى تاجر خرده. تجار الخرده دلوقتي الله اكبر، اساطيل عربيات ومخازن، وتلاقي واحد كان شغال بيلم كنزات. في ايه يا جدعان؟ ما كانش يوم جمعه طلعت فيه لايف ده. ماشي، نرفزتوني وخرجتوني عن شعوراتي. لا في موقف بيتحمل، ماشي، لا حول ولا قوه الا بالله. والله يا ابني لا حول ولا قوه الا بالله. دي فئه معينه غالبا من الناس اللي بتتكلم فيها الناس الماديه. ماشي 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 ماشي. كويس انك اعترفت في الاخر انكم خوازيق. انكم خوازيق؟ ما احنا خوازيق بنلبس خوازيق. ايه المهندس العياوه اللي بتكون سند حقيقه زوجها مهما كانت في ظروف صعبه. اهو ايوب طه اهو، واحد تاني ظهر اهو قال لك الستات فعلا بتكون سند، مش بتطفش الراجل بره البيت وترجع تشتكي. دي فئه معينه. استنى، هو انت شايفنا سايكو للدرجه دي؟ قال لي صبحهم بعلقه. في ستات كده مش هم اللي بيقولوا. في ستات بتقول لك الراجل لو ما ضربنيش ما اتكيفش. مش كل حاجه بنقولها بتقيسوها على نفسكم. الكلام مش موجه لناس معينه، الكلام موجه عامه. بس عشان في كان كومنت كده عدى، فانا مش عايز الناس تزعل مني، وفي ناس اول مره تخش لي لايف. ياسمين ايوب حبيبي منور. انا كل ما ادوس على البتاع ده يطلع اللي بيتعلم في الخارج. بص، انت بتجيب الست طاقه سلبيه، ما تطلعش الوعد عليهم، مش هيبقى ليك جمهور. شكل عماده سوحك وسابك. انا بقول اللي انتوا بتقولوه لي، والله مش انا خالص. هو حضرتك عقدت الشباب في نص ساعة ما شاء الله، وتحملت على الستات. ياسمين، المشكلة أصلا في البلد وأنظمتها. طيب ماشي، ما أنا بقول البلد فيها مشكلة وأنظمتها فيها مشكلة، وإحنا ماشيين مع المشكلة دي. فأنت ممكن تحيد عن المشكلة دي لو إحنا بدأنا نفتح دماغنا. فتح دماغنا. أنا امبارح واقف، كنت عند أمي، فوقفت في الشارع كده جنب العربية شوية، فلقيت 3 تكاتك معديين، 3 بالظبط. فقلت 3 ماشيين ورا بعض. بعد كده 3 تكاتك راحة التانية، وبعدين في توك توكين جايين. الله، وانا واقف عديت 13 توك توك. قلت امال فين الصنايعيه لما كلكم راكبين تكاتك؟ فين الصناعه؟ فين الميكانيكيه؟ وفين الناس اللي بتعمل حاجات يدويه؟ وفين؟ خلاص كله دلوقتي يقول لك يا عم انا ايه اللي يخليني اشتغل في القرف ده؟ ما هي البلد تحط عليا ضرايب وميه غاليه وغاز ويقعد يعد سيستم البلد. فبروح اشتري توك توك. ليه؟ اللي داخل لي من التوك توك البلد ما تعرفش عنه حاجه، فبعيش بيه. فعشان انت هتغير بقى المنظومه دي ازاي؟ انت هتغير المنظومه دي ازاي؟ انا بقول لك قعدت 18 سنه موظف بدفع ضرايب وتامينات وعلاوات و1% مش عارف ايه، وفي الاخر خرجت ولا معاش ولا مكافاه ولا اي حاجه. انا اروح اشتري توك توك؟ والله العظيم اشتري توك توك واعيش برنس. بس ازاي؟ العيله، الواجهه الاجتماعيه ما ينفعش. عارف ايه؟ انا اللي جبت الستات طاقه سلبيه؟ والله العظيم الستات اصلا يعني البصه في وشهم طاقه سلبيه، بس احنا بنحبهم ما نقدرش نستغنى عنهم. الستات يا لهوي، احنا جبنا غير الستات. لطفي كمان، اللي بيتعلم في الخارج بيكون غني اصلا. التعليم الاساسي لحد الثانويه ده في العالم كله، لكن المرتبات تعيش اي حد من اول عامل النظافه. ثواني، انا مش عارف، كل ما ادوس على الموبايل يجري ما بعرفش. المرتبات تعيش اي حد من اول عامل النظافه لدكتور الجامعه. مشكله عندنا في نظرة المجتمع ده، اللي الناس لازم تغير فكرها. محتاجين المصلحين الاجتماعيين تغير فكر الناس ده اللي انا بقوله. للاسف معظم الشباب بقت بتشتغل على تكاتك لدرجة ان التوك توك ب140 الف جنيه. انا خايف ادوس كده يجري. ب140 الف جنيه حقيقة شباب كتير جدا. وعلى فكرة وخريج جامعة لما بيخرج من بره نطاق ان انا يا جماعه مش طالب جامعي، انا مش ما تحطنيش في الكارير دون، وبنزل اشتغل على توك توك، وبنزل اشتغل في ورشه، وبنزل اقف في سوبر ماركت علشان خاطر
اكل واشرب واتعايش. انا حق العيشه عندي ان انا اكل واشرب واتجوز واخلف واعيش حياه طبيعيه، فاهم؟ بره انت بتقول يا طه صح ان الغني اللي بيتعلم، هو ده اللي انا قلته، ان الغني يتعلم. بس هناك في منظومه تانية، ان اللي بيخلص ثانوي وعدى 10 سنين اتسحل في شغلانه عشان يحسن دخله او عنده ظروف، لما بيرجع يتعلم تاني بيلاقي بيتعلم سنه سنتين وممكن يطلع شيف، سنه سنتين يطلع دكتور، سنه سنتين يطلع محامي، عندهم المنظومه بتساعده ان هو لو عدى منه وقعت منه حاجات في حياته ان هي يرجعها تاني بعد ما ظروفه تتحسن. احنا هنا لا، انت لو ما خدتش من اول ابتدائي للجامعه انت حياتك فرصتك في التعليم انتهت. حتى التعليم المفتوح فتحوه، ولما لقوا ناس داخله تانية وهتبتدي تتعلم وتفهم قاموا قافلينه 2016. قال لك لا لا لا، احنا انت الشعب كله هيتعلم ولا ايه؟ فاهم؟ فانت بره فعلا الغني بيتعلم بس التعليم غالي جدا، الفقير لما بيغتني وعايز يتعلم يتعلم بس لازم يشتغل عشان يأدي متطلبات حاجات ومتطلبات البلد. ما انت البلد دي برضو ليها حق عليك وليها متطلبات. يعني انت تخيل انت لو كلنا سافرنا بره البلد مين اللي هيصرف على البلد؟ مفيش حد هيصرف على البلد، فالحكومه مش هتلاقي حد تنكش فيه فهيقفلوها، مش هيقفلوها. عشان كده انت ما بتعرفش تسافر بره، لان بسفرك بره هو بيفقد ايد عامله جوه، ما بيعرفش يقلبها في حاجه. دارلا معلش ابقى اشوف باقي اللايف بعدين. سلام سلام يا دارلا. اضرب يا خالد. فهد حبيبي يا فهد، انت كاتب ايه؟ انت مش باين عندي ليه كده؟ امل عبد الحميد صباحك فل يا غالي. صباح الفل عليك. انا عارف ان انا طولت عليكم والله، بس انتوا اللي خليتوني اتكلم ويعني انا كنت طالع اصبح وماشي على طول يعني. آه هدى عادل والله كلامك صح الصح، الاعلام بيشجع محمد كشري ومروان ده عارفيننا لدرجه ان انا حفظت اساميهم من كتر ما هم بيتكرروا قدامي. ده خالد العيسوي بقاله 5 سنين بينتع في قناه اليوتيوب محدش يعرف عنها حاجه، وده على قناه اليوتيوب عندي عليها 360 لايف وفيديو. جم في فيديو بتاع حريقه كده كانت على طريق اسماعيليه وقعدوا يتفرجوا ويشربوا، بقالهم 10 ايام يا جماعه. الفيديو بقاله 3 سنين. يقول لك انت قصدك ايه اللي انت تنزل الفيديو ده في الوقت ده؟ انت عايز تعمل بلبله؟ بلد ايه اللي انا اعمل فيها بقى؟ البلد اللي هيحصل فيها بلبله في فيديو ولا بمقال دي بلد واقفه على خشبه في ميه. وبعدين الفيديو بقاله 3 سنين وانا كنت منزله كده بصراحه، منظر النار كان جامد فحسيت بعظه كده، مش وانا على قصدي ولا نخل بامن الامان ولا البتنجان. هو الفيديو كده فسابوه 3 سنين وسابوا ال 350 فيديو بتوعي وشغلي واعلاناتي والكلام ده كله، وراحوا مسكوا في الفيديو ده وعمالين يشتموا يشتموا يشتموا. انا سبتهم شويه فبداوا يشتموا فيا، سبتهم شويه فبداوا يردوا على بعض، سبتهم شويه فبداوا يشتموا في بعض، وعندي حرب على قناه اليوتيوب ما ببصلهاش اصلا. بسبب ايه؟ الناس مش طايقين بعض. طب انا مالي؟ صباح الفل يا امل. صباح الفل يا فهد حبيبي منور. هدى متشكر جدا يعني، بس فعلا ان احنا بنتكلم في الواقع يعني، ده حقيقه، انا مش كلام انا مألفه من عندي. بس انت بتطلع ولا بتنزل؟ تعليقين جداد ماشي. لطفي انت عسل يا استاذ خالد، معاك حاجه جدا. تسلم والله يا لطفي منورني والله. انا اسف يا جماعه لو كنت عديت كومنتات ما شفتهاش، انا مش يعني كل ما انزل الكومنتات تنزل كلها وتطلع كلها. ميرفت والله كلام حضرتك مظبوط، تسلمي لي والله يا ميرفت، هو ده الواقع اللي احنا عايشينه. ياسمين والله حضرتك احنا مهما بنحاول المنظومه بتهدينا واحنا بنبدا. بص المنظومه بتاعت البلد والمنظومه بتاعتنا احنا كاشخاص عامله زي منظومه الولاد الصغيرين. انت ابنك بتوديه المدرسه معلمه في البيت يا ابني عيب تقولش كذا، احترم الكبير، كل حاجات نظيفه مش عارف ايه. يروح المدرسه 3 4 ساعات يرجع تلاقيه بيقول الفاظ، بيعمل حاجات تقعد انت تفلتر. لا يا ابني ما ينفعش كده، مين اللي قال لك كده؟ ده واحد صعب. انت بتربي كويس وبينزل هو يقابل ناس مش متربيه فبيرجع لك واخد منهم كلام، فتبتدي انت تفلتر. نفس القصه احنا عايشين في مجتمع كده. اهلك يعلموك كويس، تخرج المجتمع تلاقيه وسخ، ترجع نظف نفسك، تنزل تاني تلاقي نفس الوساخه وترجع، وهكذا كل يوم انت وعيالك ودنيتك بتقابل حاجات مخالفه لعاداتك وتقاليدك وتربيتك. فانت حاجه من الاتنين، لا بتحافظ على نفسك وتفضل محلك سر، لا بتتمادى معاهم وبتبقى وسخ وبتعدي وبتتشهر وبتكسب والكلام ده كله، لا بتعيش عندك بقى شيزوفرينيا يعني شيزوفرينيا اللي انت بره بتخرج تتعامل بالشكل مع الناس الاوساخ اللي انت بتقابلهم في حياتك،
وبتخش البيت تحاول ترجع نضيف علشان دي عيلتك اللي انت عايشين على مبادئ وعادات وتقاليد، فانت خلاص بقى. فتلاقي الشعب كله ماشي تحت تلاقيه بشكل، ويطلع البيت تلاقيه بشكل. لما تقول له وانت بتعمل كده في بيتك وبترمي زباله في الشارع، بترميها في بيتك، يقول لك لا بس انا بنزل ارميها علشان الشارع كله زباله فانا بضطر ارمي زباله. يا حبيبي طب ما تحاول تنظف، يقول لك ما انا لو نظفت الناس هتوسخ، فانا انظف مره الثانيه الناس تتوسخ فبضطر اوسخ معاهم عشان تبقى كلها وسخه. فاحنا ماشيين بمبدا قذر اصلا. ولما تيجي تعترض على حاجه تلاقي واحد طالع لك يحسسك ان انت الا. يعني انا واحد جاري عند امي، فما بروح لها زياره، إيه انت طبعا جاي من على طريق السويس بقى ايه والعربيه الطريق 5 حارات وكباري والدنيا. يا عم انت مالك؟ انت بتتفشخر ليه لا مؤاخذه بشعر غيرك؟ يعني انت لا معاك عربيه ولا بتطلع المشوار اللي انا بطلعه، ولا انت متعلم ولا عيالك متعلمين ولا بتخرج بره المنطقه اصلا، انت اخرك الشارع ده. فاهم؟ بتتفشخر ليه بحاجات انت ما حسيتش بيها ولا ليك دعوه بيها. فلما تيجي تقول لواحد مثلا ده يا عم الدنيا والبلد، والله العظيم الواحد يقول لك يا عم براج العالمين البرج يا عم انا مالي انا بالكلام ده؟ انا مالي؟ مصر حلوه، مصر ما تبقى حلوه يا عم، مصر حلوه للي بتوعها. انا كراجل مواطن ما بحبش الضرر اللي بلد، انت مش عايز الضرر اللي بلد طبعا، بس انا مش فارق معايا. يعني مش فارق معايا تسفلتها تدهنها تطلعها تنزلها، انا اللي فارق معايا ان انا لما اتعب اروح اكشف، لما عيالي يعوزوا يتعلموا يروحوا يتعلموا، لما اروح اجيب لهم اكل اجي الاقي الاكل يقول لك لا البلد لازم يبقى يا عم انا مش انا بقالي طول عمري انا وابويا وجدي وجدي خلاص بقى انا مش قادر اقنع عيالي ان هم يبقوا زينا. خلاص اعمل ايه؟ فخفوا علينا بقى الايه، يعني اللي احنا مش مقصرين والله في البلد، احنا بندفع ضرايبنا وتاميناتنا وحياتنا ودنيتنا. اي نعم انتوا بتاخدوا تعملوا بقى حاجات تانية مش لينا، انا مالي؟ انا لا بعترض ولا مبسوط باللي انتوا بتعملوه. انا عايش حياتي، ربنا يعدي 50 60 سنه دول على خير، كل واحد ياخد بقى طريقه بقى وتربته، ده لو كان عندك تربه اصلا ولا عارف تشتري تربه، ويلا مش مهم. الكهرباء بدأت تظبط شويه ولا لسه عندك؟ انا الكهرباء عندي ما بتقطعش، بتقطع عندكم انتوا فقراء بس. فهد يا عم خالد اللي الكلام على مقاسه يلبسه، ما هو صحيح كل الكلام اللي بيجي على مقاسك، يعني اللي حاسس ان هو فعلا في كلام جاي في مشكلته خلاص يتعامل على اساس ان هي مشكلته. انا تعبت والله، بس انا يعني مش عايز اقفل عشان خاطر يعني مش عارف اسيبكم. ماشي طيب. انت عسل يا خالد، شكرا تسلم والله يا ميرفت، كان حضرتك رسول الله حضرتك، احنا مهما بنحاول منصوبه ماشي. انا لو عملت كده برجع تاني. ياسمين ولله الحمد البلد بتاخد حقها مننا قبل ما احنا بناخد اي حق من حقوقنا، ده طول عمرنا على فكره. مش مصر بس والله العظيم، المجتمع العربي كله والشعوب العربيه كلها بتصرف على يعني في حته تانية. فاهم؟ وما اعرفش ليه، يعني ما اعرفش ليه الرؤساء العرب بالذات والمصريين، يعني ده تفكيري انا، ما بيسعدوش شعوبهم. يعني انت ليه الشعب عندك مش هو الاهم؟ انت ليه ارضاء العالم هو الاهم عندك؟ عارف زي عامل زي ايه؟ انا امثل لك مصر بقى كلها بالشعوب العربيه كلها وزي ما تيجي. عارف انت الراجل اللي هو بيبقى شيك قوي والايفون والعربيه الزيرو والبرفانات والساعات وبتاع، ويخش بيتهم كده يمشي في الشارع يقول لك بص الراجل ده ايه، الراجل ده شيك قوي، بص غني ما شاء الله مش عارف ايه. ويرجع البيت مراته تقول له ما سبتلناش مصروف عشان ناكل عيال، يقول لها عيال ياكلوا اي حاجه، احنا ايه رايك في الساعه دي جميله لا بصي في عقارب بتمشي. تقول له العيال عايزين فلوس الدروس، يقول لها بس الايفون بقى بص الرنه طن ترارارن طن طن ايفون دروس ايه ايفون بص الايفون. تقول له يا عم انت جاي لنا ضيوف و هنجيب لهم اكل ايه ونشربه، يقول لك بس احنا دهنا بصي البلد البيت مش البلد البيت سوري، بص جبت لك اكبر نجفه في ايه رايك ضيوف هيجوا يتهبلوا على النجف، بص يعني الحمام سيراميك الحمام. ويجوا الضيوف يخشوا الشقه ما شاء الله انت شيك قوي، لا شقتكم جميله جدا، ايه العيال ماشيه ليه من غير لبسها كده كلوتاتهم مقطعه وشكلهم عندهم مجاعه كده، وهم في مدارس ايه؟ مش في مدارس لا حول ولا قوه الا لا بس النجفه ايه يا بص الدولاب بركار، عامل بركار في الشقه حقيقي، لا بجد شقتك حلوه قوي قوي
يلا كل سنه جميل جميل. وبص تلاقي الضيف يخرج ينزل الشارع، الله شقه استاذ خالد بص جميله جدا جميل. ايوه يا استاذ خالد، عيال مش لاقيين ياكلوا، يا الله النجفه خطيره والله والله فعلا. يا عم العيال جايه مش مبربرين وعايزين يكشفوا، الله العظيم عنده شويه بلاكار بيخلين الدنيا بلاكار يعني. يا عم انت، وتبص بقى تلاقي ناس بقى تانية تقول لك ايه، يعني ما ينضفش شقته ولا ايه؟ ها يعني هو ما الراجل ما ينضفش شقته؟ الراجل ما يجيبش ايفون يعني؟ ها مش حقه يجيب ايفون؟ ولا ما يلبسش ساعه يمشي من غير ساعه يعني يمشي الراجل يمشي من غير ساعه؟ ايه عياله يعني ماشيين من غير كورتات عادي يعني، ايه المشكله؟ بس يمشي من غير ساعه يرضيك انت؟ ونفضل بقى في قصص ناس بتتخانق مع ناس وحوارات اللي حصل واللي جرى. يا عم انت مالك؟ انت مالك؟ ما تسيب كل واحد في حاله. اللي بنى فندق العالمين لناس تقعد فيه، ما تجيش انت من تحت تصور تقول والله مصر جميله والله والله شقه الاستاذ خالد بلاكار كلها. يا عم وانت قاعد جوه؟ انت لما تصور لي نفسك من جوه تقول لي مصر ادتني اسبوع اقعد في فندق العالمين عشان انا راجل مصري، انا اقول لك برافو مصر جميله. انما انت حته كلب معدي من تحت بتبص على سيادك وهم بانيين فيلل وشاليهات وقصور وبيتفسحوا وبياكلوا ويشربوا. اسكت، انت مالك؟ ما بقولكش ولع فيها، مش حقك، بس بقى اسكت بقى، ما تقعدش تتفشخر بقى يعني بحاجات مش بتاعتك اصلا، حاجات لناس معينه، لا تبص له ولا تحسده ولا تتفشخر ولا اكنك مش شايفه خلاص. زي كده لما بتروح عند اخوك غني وانت راجل على قد حالك، وما تقعدش بقى تنقرص له في الشقه والعيال، لا يعني انت خدت نصيبك من الدنيا وهو خد نصيبه من الدنيا. هو بقى مشي غلط احنا ملناش دعوه، طالما انت ماشي صح وماشي في حاجاتك صح خلاص. انما انت كتر الكلام وكتر المناهده وتحسس، يعني احنا بقينا حاسين احنا في حاله حرب، ما بقاش في حد طايق لحد كلام ولا راي ولا، فانت بتضطر تسكت. ايه عملنا مش عارف ايه والعالم كله بيتكلم، يا عم ما يتكلم، انا مال انا العالم بيتكلم، ما يتكلم العالم، انا مال انا. بالعكس بقى، انا عندي ان انا اعيش، يعني انا كرئيس دوله اعيش البلد كلها في رخاء والفلوس كده تترمى تحت رجلهم، والعالم يقول لك يا عم دي بلد بنت يا عم يتشين امهم كلهم ولك، يا عم قول زي ما انت عايز، المهم انا الناس عندي مبسوطه وبياكلوا ويشربوا والكلام ده كله. انما مش هجوعهم واشحطهم وابوظهم عشان انت تيجي تقول الله الله هذا جميل والله. انا استفدت ايه؟ انا ما استفدتش حاجه. ومع ذلك مش عايزين نتكلم يعني فيما مضى وما حضر وما قبل ذلك، لان الناس في صباح الخير. بس هي وجهه نظر بس مش اكتر يعني، انما لا تستدعي التطبيق. في ناس بتطلع ويفضلوا اصدقائي وانا كنت برفع الكومنتات تنزل. مع ان احنا المفروض بكلمه الله والله العظيم احنا اغنى بلد واحسن ناس، بس عاملين زي الست اللي ماسكه البيت وكل شويه تعمل جمعيه وتروح تشتري ميك اب وتروح للكوافير وترجع برضه نفس الكلام. جوزها فين الاكل؟ ما فيش، انا كنت عند الكوافير. جوزها فين العيال؟ اصل العيال بيلعبوا في الشارع، وهكذا. يلا هنتحبس كلنا، نتحبس على ايه احنا؟ وانا بقول لك يلا نطلع نكسر الدنيا، احنا مالنا؟ احنا مالنا؟ احنا حزب الكنبه، احنا قاعدين بنتفرج على دول وهم بيضربوا في دول ودول وهم بيشتموا في دول، وفي الاخر انا بقى. والله انا ساعات بقعد مع ناس في تصوير مثلا او بتاع، يقعد الكلام يبتدي عادي، بعد كده يبتدوا يردوا على بعض، بعد كده وانا انا حاطط رجل على رجل كده واقف ايه لا ما وده بقى بهايم، لا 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 بس ده ما يعني فعلا والله. لحد ما اقضي اليوم بروح بعد كده، انا مالي انا. ثانية بلال، ربنا يفتح فتحها عليك بهذا التوصيف وربنا يستر. والله التوصيف ده في بالي من زمان، يعني دايما الواحد حتى الستات لما بتعترض على جوازها ان هو مش شايف شو حاجة البيت وبتاع والكلام ده كله ومقصر وهو بيصرف بره، بقى بيبقى رضا نفسي هم اللي بيوصفوا الكلام ده. ف ايامه بتعدي ملناش دعوة، واحنا طول عمرنا اصلا عايشين في مستوى يعني الحمد لله. انت بتلاقي تاكل تشرب تتعالج، عايز مستواك يبقى احسن من كده، بس معلش هو الظروف بقى والدنيا العالم كله يعني بيمر بنفس الظروف وبيتكالب على العرب والمصريين بالاخص، فبراحتهم بقى ملناش دعوه. ياسمين، عارف حضرتك انك
تنقل من ابتدائي لاعدادي مراحل طبيعيه، يعني والله تكره التعليم ده لو اجراءات حبس بيتهيالي هتبقى اسهل من كتر الدوخه والمروحه اللي بتلف فيها. كمان عاملين تحويل الكتروني، بس لازم الورق ايه، لازم البفتيك لازم. والله بصي مهما تقدمنا في مصر بالاسفلت والكباري والمباني والكلام ده كله، المنظومه الالكترونيه بايظه. يعني لازم حتى لما بنيجي نعمل حاجه مثلا على شغل الكمبيوتر بتاع، انت بتروح تلاقي موظف بينقي رز ما عندوش اصلا خبره. طب يا جدعان مشوا الناس دي، ادوها بوزيشنات تانية وطلعوا الشباب اللي طالع، يعني هاتوا تخصص بقى. يعني انا دايما يعني اروح اماكن الاقي ناس فيها شغاله مش بتوعها، والناس اللي بتوعها قاعدين. طب ما تشغل الناس دي هنا. حتى في الشركات، كنت شغال في شركه تلاقي ناس ماسكه حاجات مش بتاعتها اصلا، وفي ناس تانية شغاله في حتت تانية. يا جدعان ما دول بتوع دول، ما تجيبوا دول كده ودول كده علشان ده يمشي في التخصص بتاعه وده يمشي في التخصص بتاعه فنعلى. لا احنا دماغنا متربسه ان ده في حته وده في حته. ايه ده الجمعه بتاعز. لا انتوا ضيعتوا لي وقتي وضيعتوا لي حياتي، انا ما لحقتش افطر. يلا. المعلم عزت مصري بلح بالله، سعر البلح بكام الآن في مصر؟ والله أنا جبته 70 باين ولا إيه في رمضان، ما جبناش تاني. أنا متشكر لكم جدا ومتشكر لوقتكم جدا وضيعت لكم وقتكم، وأتمنى إن أنتوا تشتركوا في قناتي على اليوتيوب وتحكوا للناس عني وتقولوا لاصحابكم ان في واحد اسمه خالد العيسوي ممثل ورجل اعلانات ومنتظر فرصه تكون اكبر شويه من الفرص اللي بتجيله، وان عندي قناه يوتيوب محتاج ان انا افعلها. وكل سنه وانتم طيبين بمناسبه يوم الجمعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.